امتى بدي ضل ناطركم انا؟ ها؟ وين راح عمر؟ يا عمر وينه هلا؟ متخبي مو هيك؟ انا بورجيك، لك بعرف انك هون، عم اقول لك بدي فوت بعدي. عمو ابي ما له هون. بلا بس متخبي، رح شوف. لك بعدي هيك يا بنت، يلا بعدي بعدي. اخي شو عم تساوي؟ بلا اخي بلا ضراب السخن. لك اهدى، من يوم يومي بدفع لك الاجار وما بقصر ابدا، صحيح هذا الشيء؟ شو بدك كمان؟ هذا شيء مو مهم، إذا أنت ما عم تشتغل شلون رح تدفع لي؟ يلا انقلعوا من البيت، يلا بنتي انقلع ولك انقلع يلا. أنا بقول لك ايدك وما تعطي، روح روح انقلع من هون يلا. بتشوف شو رح ساوي فيك يا كلب. تعالي بنتي. مريم بنتي، المفروض انه نغير المدرسة. ليش؟ ما في معنا مصاري مشان الباص. في مدرسة أقرب. بروح مشي بابا. لا ما فيك، لأنه المدرسة بعيدة من هون. طيب أنا عندي حل، لازم في بكير. لا ما بقبل. حبيبتي شو طالع بإيدي؟ يعني وقت بلاقي شغل برجعك لهنيك. بس يمكن تلاقي عن قريب، لهيك ما لازم تنقلي بنوب. ومثل ما قالت أمي بابا قبل ما تشرق الشمس. حاجة، ما رح يصير شي يا مريم، ما رح يصير شي بنوب. بنتي للأسف حرقت الصورة. بوعدك إنه حتى لو متت أنا ما راح أنساكي أبداً. بنتي. لمشاهدة المزيد من الحلقات لا تنسى الاشتراك بقناتنا وتفعيل زر الجرس.